وجيت نقول لكم ان رسالة لبعض الاشخاص اللي تيديروا في التواصل الاجتماعي اخوتي، تيتنمروا على عصام سراج الدين. اخوتي بركة ما تنمروا عليه وديروا ليه في الفوتوشوب، الذكاء الاصطناعي، باش ديروا الفوتوشوب باش تدخلوا اللعاقه وديروها الشراب وتيغني. راه غير كل تضامن معك السي عصام سراج الدين، احنا معاك اخويا. واتجه للقضاء، راه كاين قضاء، اتجه ليه اخوتي. خويا اتجه ليه، راه كاين قضاء وكاين قانون في هذه البلاد هذا، واتجه ليه ودير شكايه. راه كاين الشرطة الالكترونية وكاين الشرطة خاصه، واتجه ليهم اخوتي خويا ودير القانون ديالك وباش بيبعدوا عليك هاد الناس. بزاف اخويا تيتنمروا عليه، بزاف اخويا، بزاف اخويا. المهم تحية لك وكل تضامن معك، حنا ديما معك اخويا عصام سراج الدين. غير كمل كمل اخويا، راك غادي في المستوى ديالك ومحتوى زوين ونقي. وبعض الاشخاص تيتنمروا عليك، الله يهديهم والله يشافيهم. كما كنقول راه كاين قانون، اتجه القانون، راك قلتي اخويا. والى اللقاء في فيديو اخر، وما تنساش abonner و like الفيديو، partager. تهلاو اخوتي، غير الرسالة هذه واضحه، وتحية.